من فترة صديقة الطفولة كلمتني، حكت لي على خطبتها وباركت لها ووصيتها في عرسها لازم تكلمني من فترة، بما اني لازمني نحجز نفسي نسافر ما يكونش عندي تصوير ولا اي حاجة. لما حددت موعد عرسها كلمتني قبل بشهور، قلت لها okay، حجزنا الموعد، سجلته في ال calendar وانتهى موضوع هذاك العرس. ومن بعد فترة شهر تقريبا، شهر ونص، تكلمني نارين استدعاني لعرسها، ونفس الشيء فرحت وتحمست وبديت حتى نجهز في اللبس، بما انه هي اختارت الوان معينة وحركات وبركات فتحمست. قرب الموعد اكتشفت شيء صدمني. اكتشفت يا جماعة انه العرسين اثنيناتهم في نفس اليوم. فحاولوا حطوا نفسكم في الموقف متاعي. صديقة الطفولة حكيت لها okay، جارتكم من يوم ما انولدتوا تعرفوها و already وعدتها اني جاية. من الجهة الثانية بنت تحبوها ونفس الشيء وعدتوها انكم تحضروه. حايرة والشوق بين عيوني. واللي ضحك انه انا حضرت لبسين المفروض اني نحضر فيهم اثنيناتهم، واحدة لعرس صديقتي وواحدة لعرس نارين. فشنو نعمل حاليا ب two dresses والعرسين في نفس اليوم، واحدة في الامارات واحدة في تونس؟ اخر لحظة، اسبوع قبل العرس، مازلت ما قررتش. صديقة الطفولة نحبها لكن أصدقائها مش أصدقاء، يعني الناس اللي بيكونوا موجودين في عرسها ما نعرفهمش. ونارين okay صديقتي من جديد، لكن اللي حاضرين في العرس اغلبهم نعرفهم. الحاجة اللي ساعدتني اني نختار شوية انه اللبسات اللي اخترتها والخياطات الاثنين في تونس، ف واحدة من الخياطات ما جهزتش اللبس، لو بعثت لي dress مش باش توصل في الوقت. فحكيت ممكن هذه رسالة انه انا لازم نمشي لتونس. هذه اللحظة لما تكونوا desperate على اي sign، على اي رسالة تساعدكم انكم تختاروا. خليني نثبت كل شيء ب Huda Beauty baking powder. نحبكم يا جماعة تكونوا صريحين وتحطوا نفسكم مكاني، بين صديق طفولة وبين صديقة جديدة لكن تعزوها، بين أصحاب ممكن ما تعرفوهمش وبين أغلب الناس كلكم تعرفوهم، ومع الظروف اللي صارت آخر لحظة، إيش تختاروا؟ نحس في هالحالة ما فماش خيار صحيح ولا غلط، يعني في الحالتين فما حد ممكن يزعل. هوب، okay، انا ما نكثرش من ال powder، شفتوا؟ لمسة خفيفة ونحاول نبعد على العين. شوفوا الفرق. نكمل اكسسوارات واكتبوا لي في ال comments لو انتم في مكاني شنو تختاروا. نكمل بال lipstick هذا من Fenty. اوه، اخر حاجة باش نستعمل ال liquid eyeliner هذا باش نعمل eyeliner، I know، وال mascara Bounce. تارا، خيط الروح. اخر مرة مشيت للجزائر، لو تتذكروا، هزيت امي في ديسمبر، واحدة مزيانه وكيوته برشا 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 عطتني هديه خيط الروح، فمتحمسين نلبسه اليوم ومعاه ال earrings هذم. ووي، اكتبوا لي في ال comments العقبة ليك. okay، وقت ال final look، وهذا ال look النهائي. حسب رايكم اني هو العرس اللي مشيت له؟